إليكم ميرنا. كوني صحفية فأنا دايماً بطرح الأسئلة وببحث عن الإجابات، وبما أني تحت الأضواء فأنا دايماً مواكبة لعالم الموضة والجمال. كرمال هيك رح شارككم برحلة البحث عن جمالكم الطبيعي، لأنه داخل كل وحدة فينا بريق، فخلينا نضوي عليه.